فيكم أصدقائي جميعا وأهلا وسهلا فيكم بكورس تعلم لغة سي بلس بلس الجزء الثاني. رح نتابع معكم بالملفات ونحكي اليوم على ملفات الوصول العشوائي. نحن تعرفنا على نوعين من أنواع الملفات، يا ملفات ذات وصول تسلسلي وحكينا شو يعني، واللي جاي جديد على هذا الفيديو يراجع شو يعني ملف ذات وصول تسلسلي. اليوم بدنا نحكي على ملفات ذات الوصول العشوائي. نحن كانت مشكلتنا بالملف التسلسلي إذا بدي وصل لعنصر رقم 10. نحن فهمنا شو يعني عنصر أو سطر أو سجل. اتفقنا أنه نقسم بنية الملف إلى أسطر وكل سطر يحتوي سجل واحد فقط. فإذا بدي وصل للسجل 10 مضطر أمرق على 9 سجلات لوصل للسطر العاشر أو السطر التاسع يلي فيه السجل العاشر، لأنه السطر رقم 0 في السجل رقم 1. طيب الملفات ذات الوصول العشوائي بتستغل هالهرمية وبتقول لك وقت اللي بدك توصل للسجل رقم 10 أنا مباشرة بتعليمي وحدي بروح بوصل لك عليه، وبالتالي صار فيك تعدل، صار فيك تحذف، صار فيك تعمل أي شيء، تنسخ بشكل مباشر من دون الحاجة إلى فتح ملف ثاني والقراءة من الأول والنسخ على الثاني والحذف أو إجراءات التعديل. لنشوف كيف استخدمنا بنية الملف من أجل تحقيق عملية الوصول بشكل مباشر. العشوائي إنه أنا من رقم هالسجل، ما إن كل سجل اللي إحنا متفقينه هو اسم الطالب ورقمه، من خلال رقم هالطالب أنا راح أعتمده إنه مثلا الطالب الرقم 10 فهو بالسطر 9 عمليا. ليش؟ لأنه الطالب ذو الرقم 1 موجود بالسطر رقم 0. تمام؟ فراح أعتمد أنا رقم الطالب هو راح ينحط بالسطر يلي فيه هذا السجل. نحن بنعرف انه السجل يلي عم ينكتب في اي دي حجمه 4 بايت، وعندي مثلا مصفوفة تشار اسمه 50 بايت، 50 حرف 50 بايت، يعني عمليا في حجم ثابت للملف. راح افترض انا حجم هالسجل 100 بايت. تمام؟ طيب دليل السطر الاول هو 0. ما أنا بدي بلش أكتب من هون 100 بايت للحظة ال 99 بايت أنا بكون كتبت 100 بايت، فأنا بال100 بايت ببلش بالسطر الثاني. من ال100 لل200 أنا ما أكتب سجل ثاني. من ال200 ل300 صرت كاتب 3 سجلات، كتلة كتلتين 3 كتل، يعني السجل رقم 3 بيكون واقف المؤشر بالبايت 300. فعمليا أنا إذا بدي أوصل المؤشر وحطه ببداية هذا السطر أو ببداية هذا الموقع، بقول أنا 0 رقم السطر ضرب 100 حجم السجل، بيوقف المؤشر هون، بقرأ 100 بصير هون. طيب قلت له أنا بدي أقرأ السطر رقم 2. تمام؟ السطر رقم 2 يعني السجل هذا بقول له أنا دليل السطر الأول، دليل السطر الثاني. تمام؟ هو 1. ليش؟ لأنه قلنا السطر ناقص 1 أنا بوصل للسجل، فاثنين ناقص 1 1. 1 ضرب الكتلة ثابتة 100، 1 ضرب 100 100، بوقف المؤشر هون، بقرأ السجل الثاني. طب عم قل لك أنا إذا بدك تروح على الموقع السطر الخامس شو بتعمل؟ 5 ناقص 1 4، 4 ضرب 100 100، 400. فبيروح بيحط المؤشر هون، بقرأ هاي الكتلة شو رقمها؟ ليكو 1 2 3 4 5. فأنا قرأت عمليا السطر الخامس. تمام؟ فأنا هيك يعني عمليا وقت بقول لك أنا قرأت السطر الخامس، المؤشر يقف في بداية السطر وبيروح بيقرأه. تمام؟ فهيك أنا بستفاد من بنية الملف اللي مقسمة، وكل مرة هالأوفست أنا مثلا إذا بدي أوصل على السطر العشرة بقول له 9 ضرب حجم السجل، بدي أوصل على السطر 100 بقول له 99 ضرب حجم السجل، وبستفاد هيك أنا من هالتقسيمة اللي شايفينها، وقادر أنا من معرفتي لرقم السجل يلي بدي إياه بقول له رقم السجل ناقص 1 ضرب حجم السجل، وهيك بوصل بحط المؤشر ببداية هالملف، بعمل ريد بقرأ، بعمل رايت بكتب. راح استفاد من توابع السيك بوت والسيك ريد يلي أخذناهم بأحد الفيديوهات السابقة. هيك بكون أنا تعرفت شو يعني ملف ذات وصول عشوائي، وكيف أنا بستفاد من بنية الملف للوصول إلى أي سجل بدي إياه. بتمنى إذا في أي سؤال تتركوا لي إياهم بالتعليقات، ونشوفكم إن شاء الله في فيديوهات جديدة. سلامات.